السلام عليكم اخوان، تبارك الله عليكم بخير جميع. بسم الله عز وجل اموركم بخير ولا خير. تبارك الله على الموالاه ديالنا اللي عندنا عزاز. تبارك الله عليكم اخوتي، مرحبا بكم عندنا في المحل ديالنا من صوابع هنا في الاشاره. اليوم عندكم واحد الفيديو عيدا خفيف ظريف. كنت كنعدل واحد المسرح عيدا مكتوب مندالين. بحث المندالينوس ديالهم ان شاء الله ربي غدا نطلقوهم كما كتشوفوا. هذه عملنا لهم هنايا المسرح ديال المترو بطريقه سهله. نوريكم على التليفون. شكرا. كما كتشوفوا الاخوان، هنايا واحد الوقافه هنايا، هنا واحد الوقافه اللوح هنايا مثلهم طويله عريضه، ها هي فيسيا. حتى هنايا كما كتشوفوا منا لهم بريكات 5 على حساب 5 ديال الكوبلات ان شاء الله غادي يكونوا. هنا كما كنشوفوا حنا عملت لهم الماء عملت جوج شرابات وبيناتهم عويد. حنا تمت عويد باش الطير ما يتعذبش يجي يوقف هنايا يجي معذب يشرب ولا يشرب فوق الشرابه يشرب. يجي العويد بيناتهم كتعمل له تما كيجي يوقف، بغا يشرب من هنا بغا يشرب من هنا، كانوا جوج ولا ثلاثه المهم على حسب. هذه اللي عملنا، هذه معروفه ديال البيض مسلوق، ها هي هذه التيباج ديالها معروف اللي تعمل الكالسيوم شي حاجه المسائل اللي كتعطى. هذه من هنا وكاله اقتصاديه. انا نشوفوا اذا كان يعني مثلا كياكلوا بزاف غنزيدوا وحده جهه اخرى، ولكن كنظن واقيلا غالبا عامله قدام. انا كما كتشوفوا الاخوان باقي هنايا انا منهم ديك الجهه ديال شنو كيقولوا كانوا فيها الشعره. ومعروفه واحسن طريقه ديال الانتاج هي ديك برارك. عملوا لهم شويه د النجاره وعلقوا لهم مطع د الخبل هنايا. راه ديك المطع اللي كان فيها خبل بحال هادي تقريبا. كاينه هادي وكاينه مدوره، المهم ملي كتعلق كتعمل فيها الخبل ديالها حتى هي. وان شاء الله الانسان يتوكل ويبريباري وفهمتي كيفاش شويه ديال الفيتامين ويطريطي الطور ديالو. وان شاء الله عاود الساعه متجا عاود ديال الساعه ديال التداوش عاود يعمل الدوشه كما هيدا ان شاء الله يا ربي. هاك كما كتشوفوا اخوتي المسرح، انا اخوتي المسرح. وهادي عاود ان شاء الله يا ربي عاود الساعه تداوش بحال هادي كتعلق بحال دابا هادي ديال الدوشه وكتعلق. وهادي واحد الفيديو ديال 2 دقائق ونص الاخوان. نتمنى من الله يكون عجبكم المسيره اللي نعملوا فيه ببركه، ونتوكلوا والله في واحد 5 كوبلات ان شاء الله ربي. ايوا ساعه سعيده ونتلاقاو.